وهناك في اخ يتصل او يتصل. يلا مساء الخير. السلام عليكم. وش رايك؟ لاباس الحمد لله. ايوه. انا نقول للجمهور الجزائري باللي هذا الاغاني تاعي انا اللي كتبتهم، انا اللي حلتهم. ايوه. هادو كامل تاعي انايا. ايوه. كاين تاع كاظم الساهر. ايوه. هذيك انا وليلى ماهيش تاعو. واو. كاين اسم كاظم الساهر. كاظم الساهر. إيه؟ اغنية تاع انا وليلى. إيه؟ انا اللي كتبتها وانا اللي لحنتها. ايوه. اللحنه موش تاعها. إيه؟ تاع اسم خلاف. إيه؟ وانا الكلمات تاعي اللي كتبتهم. ايوه. داير فيهم علامة استفهام او تعجب. ايه. انت طالبت بحقوق النشر؟ ما مسرقوهم لي، ما لقيتش شكون اللي باعوه له. اكيد خلاص النداء تاعك وصل عبر الصفحة. شكرا لك، يعطيك الصحة. راح نعطيك الاسم لحظة فقط. كاظم الساهر على عليك. يلا.